اليوم الجمعه، دابا انا في هذا ال village في مالطا، لا بالضبط في غوزو، حيت مالطا فيها جوج جزر، وحده سميتها مالطا وحده سميتها غوزو. انا في غوزو في هذا ال village، ويلا خارج دابا بان لي هنايا الكنيسة مزوقينه، وهنا الناس ورايا كياكلوا، مزوقين الطرقان. ملي سولت قال لك انه كاينه fiesta في ال village السيمانة الجايه. dommage ما غنكونش هنايا، غنمشي غدا، ولكن هادشي nice. واحد ال plan intéressant اللي باقي ما قلتش لكم، ما عرفتش واش بزاف الناس عارفينه، هو انه اللغة ديال مالطا قريبه، المهم تقريبا mix ما بين العربيه، شي مرة العربيه، شي مرة ال dialecte العربية التونسية ولا المغربية اللي كان، والطاليانيه ولا اللغة ديال سيسيليا. مثلا هذا انا قدام الكنيسة باقي هنايا، تقدروا تفهموا اغلبية مولاي يا مولاي، انت خلقتنا، انت يا خلقتينا، حاليك وقلبنا ما سيبش باش ولا باشي يك ماهوش فيك. مولاي انت خلقتنا وقلبنا ما كيلقاش السلام الا ما كانش فيك انت. donc هنا عندك اغلبية ديالهم كنتي كدوي بالعربية ولا ال dialecte ديال تونس غتفهموا، وداكشي الاخر عندك مثلا باش pace الطاليانيه اللي هي السلام، ماهوش فيك littéralement تونسيه. So, as I've been telling you and as I told you yesterday and many times, Maltese is literally a mixture between Arabic, Italian, Sicilian. Is that correct? And now I'm gonna showcase you with our actor here, Mario. He's gonna talk in Maltese, and I think you can understand many things. عندنا كافيه بالسكر بالحليب u bażikament dik hi il-breakfast, il-fatra, għaliex għall-inqas jien nibda b'affarijiet żgħar. مرحبا بنا في مالطا عاوتاني. يلا خديت ال bateau الجزيرة ديال غوزو مالطا. دابا كتسناني واحد الطوبيس في ساعة و50 دقيقة، ساعة و50 دقيقة ديال الطوبيس. تفكرت غير ملي كنت صغير كنت كنمشي من لاله مريم الولفه في 143، تا هو كيدير واحد الساعة ساعتين ديال الطريق، كتكره راسك في داك النهار. Well، مرحبا بنا في فاليتا، العاصمة ديال مالطا. دخل عندك هاد النافورة وتما باللون ال caractéristique ديال مالطا. شنو نشوفو شنو عندك تقريبا واحد 5 السوايع هنايا قبل ما نمشي للمطار. Let's see. Tu la verità! Bienvenue. No, you should be in. I'm just doing like spontaneous videos. So, George and Maria, we actually met in Poland like one month and a half ago, and now when I came to Malta, they told me that we need to meet. And now we have this Kinnie, which is a traditional drink, well, a drink. So either this cider is also a drink, and this is pastizzi. So it's either with peas or cheese. And type of cheese? Ricotta. Ricotta. Okay, let's try this, and if I don't like it, I'm gonna say it. Well, هذه الحياة. خوتنا تلاقيت معاهم في الاخر ديال شهر 6، دابا ساكنين في مالطا. ملي جيت هنا فكرتهم، صيفط لهم message، تلاقيت معاهم، عرضوا عليا، شربت داك المشروب اللي الليمون، ماشي الحامض، داك الليمون الاخر الخايب، كاين الليمون الحلو والاخر المر، ما بلانش. والماكله الاخرى اللي كتشبه لواحد اللعيبة طاليانيه كاينه في نابولي، ولا كاين نابولي، حيت بزاف الناس في نابولي كيقول لك سمينا نابولي ماشي طاليان، ولكن كانت زوينه. كانت وحده فيها الجلبانه لداخل ووحده فيها الفرماج. ديال الفرماج كانت زوينه، ديال الجلبانه ولكن انا ما عزيزش عليا الخضره. donc بقاو ندورو نشوفو شنو كاين ما يدار. حبس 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 حبس، داك الطوموبيل ديال الافلام اللي فيها الايس كريم بديك الموسيقى ديالها. ووو. ماما ماما بدي بوذا. ها نحن دا عاوتاني البحر ورايا. يلا بدلت وغنمشي ليه. مشيت للمدينة، بديت كندور، داكشي كان pas mal. Mais اليوم 31 في شهر 8، قلت واش نبقى ندور تحت من الصهد ولا نمشي للبحر؟ احسن نمشي للبحر. Let's go. Wow، عندي من نقول، كشي ناضي. عندك كتشوف هادشي قدامك، تحس بها بحال موناكو ولا دبي، لكن مالطا حتى هي plan. عند ice cream، ووهو. عندي الطيارة من هنا ساعتين. انا المزرق هنا ياك. Plan اخر اللي ناضي هنا هو بما انه كاين بزاف د الباطوات واليخوتات، عرفتي فين ما كنسافر كيبان لي شي يخت، انا الوحيد اللي ما عنديش. فين ما شي واحد كيدوز كيخلي تما les traces ديالو، هنا كيبداو المواجيين. Donc انت كتعوم بحال داكشي ديال aquapark ملي كيديروا لك الموجه artificielle. Donc هنايا البحر plat، ولكن ديما كيبداو الموجات كيجيو. داكشي جميل، داكشي. قبل ما نمشي للمطار نتغدى قدام قصير فابور. ها نحن دا في المطار عاوتاني، وهاد المرة جبت معايا هادي اللي هي ديك سباتيتي باباستيتي اللي كليت قبيله، وهذيك وحده ديال الفرماج احسن من الاخرى ديال الجبان. المهم الطيارة تولوز، رجع للدار. يلا دزت ال sécurité دابا، ملي دزت تحت من السكانير صونات وهي تجي عندي ختنا، خدات واحد اللعيبة chimique وبدات كتقلبني كامل وكتقلب حتى ال bagage ديالي. Normalement كتوقع ليا مرة مرة كيقلبوا واش هز معايا الممنوعات ولا شي حاجه، داكشي ديال National Geographic. هاد المرة قالت لك قلبوا على متفجر، explosives. حيت كنشوفها بديت كنضحك، قلت لها اناري على الله ما تلقاوهمش. شافت فيا ديك الشوفه ديالك ما عندك شي حاجه؟ لا لا لا، صافي قلبات ما كاين والو وانا دزت. اخر غروب في مالطا. شي.